ازاي تعمل $600 في امريكا من لا شيء؟ حاجة شريفة في خلال مدة زمنية لا تتعدى اسبوعين. لا تتعدى اسبوعين. شايفين المكان ده مكتوب عليه ايه؟ BBL بلازما. شايفينه؟ كده تعالى اقربها شوية اهو. BBL بلازما بتعمل عضوية عندهم جوه المكان في القفص، تمام؟ تتبرع ببروتين الدم. بيحطوك كده على جهاز عجيب قوي بيسحب دم من جسمك ويرجعه تاني. يعني انت مش هتخسر دم، يرجعه تاني، بس بياخد بس البروتين الموجود في الدم، عشان في ناس عندهم امراض محتاجين البروتين ده، تمام؟ بالتالي ده لايف سيفر، يعني بينقذ ناس كتير من الموت. بيدفعوا في الجلسة الواحدة $150. بيدوك كارتة، الكارتة دي بيتحط عليها فلوس، ممكن تروح ل ATM تسحبها كاش او تصرف منها وتاكل وتشرب كل حاجة. اوكي، حد اقصى 4 مرات. كان في الاول كان عاملينها 6، لما لقوا الناس كتير بتقدم خلوها 4، بس هم هيرجعوا تاني 6، يعني انت ممكن تعمل 900، تمام؟ بعد ال4 مرات يدوك 150، ده توتال 4 في 150 ده 600. السعر بيكون في حدود $40 حاجة كده، يعني معقول، يعني $40 ماشي. بس انا بتكلم على ايه؟ اول 4 جلسات ب $600 يا بلاش. الوقت بتاعها 40 دقيقة بس، تقعد على كرسي كده محترم، عايز تشرب ميه، الميه عندهم متوفرة ببلاش، تمام؟ تكون شارب ميه كويس قبل ما تيجي، اوكي، وتخلص الموضوع، مفيش مشاكل يعني. ايه رأيكم يا جماعة؟ بلدي طنطا واحب اعيش اونطا، ادي امريكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.